المهم نحل هذا ونشوف، حيت ما مازال اللي شوف هنايا 12 14 اللي خديت. المهم نحاول نحلها باش ما نضيعوش. بسم الله، يا ربي تكون الربحه. انا ما متيقاش ولكن ما نعرف. المهم نحاول. او شفتوا، راه قلت لكم في الاول هذه راه كتابه كبيرة، يعني قال لك عاود جرب. بلاتي شوفوا هادي رصاي. حتى انا ماما عارفك يعطيني هاد القاعد شفت صاري. اوه حتى هنا قال لك عاود جرب. شفتوا، يعني راه كامل الخوت بحال هكا، فهمتوا؟ ها هو قال لك عاود جرب، ولكن خديت البارح واحد الدانون وحليته لقيت فيه، غنمشي نجيب ونوريكم. ها انتم هاد الدانون راه خديته البارح وحليته لقيت فيه حرف ا. ولكن هاد اللي حليت دابا ما لقيت فيهم والو. السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم التجارب، اليوم غنجربوا دانون اختي. كلشي قال لك لقى فيه الربحه وحنا غنشوفوا زهرنا، واخا انا كنقول راه محال واش تكون شي ربحه وما نعرف. المهم انا غادي نجرب زهري ونرجع معاكم. غناخذ بعدا ستيلو ورقة باش ما نغلطش، فهمتوا؟ حيت خاص تكون اصيل، فهمتوا؟ كل حرف، كل دانون خاص تكون فيه مثلا هذا ا، هذا ال، المهم خاص تكون اصيل، فهمتوا؟ نشوفوا، نجربوا ونشوفوا. بسم الله. كلشي جربها، نشوفوا حتى حنايا نجرب. قالك تاخذ هي جوج باش يبان الحرف اللي لتحت. نشوفوا واش بصح ولا لا. هادي كتبان كتابه كبيرة، شوفوا واش كتبان ليكم. يعني هذا قال لك عاود جرب. ما نطفي الضو ونشوف باش يبان لي ولا لا. الصراحة هاد الحرف ما باينش مزيان. نجربو، المهم جربت نحطو على جنب نشوفو عاوتاني هذا. حيدا بنتي. الصراحة ما كيبان والو، كيبان والو، ولكن شفت الفيديوهات داروه الناس وبان ليهم الحرف، ما عرفتش انا علاش ما بانليش. ما عرفتش الخوت، والله ما عرفت. يعني الفلاش ها هو، هما داير الفلاش هنا وهنا، هو تيبان ماشي ما كيبانش، ولكن ما واضحش، فهمتوا؟ حيت جاي فوقو داك الذهبي ما واضحش. خلي بلاتي. كيبان لي غير التخربيق هنايا، فهمتوا؟ راه كتبان شي كتابه ولكن ما واضحاش. المهم ما خليت فين درت هاد التليفون باش يبان والو. صراحة ما باليش. وتبارك الله كاع اللي داروا هاد الفيديوهات تبارك الله طلعوا. لا ما تقسميهم. صراحة ما باينش على الخوت والله. انا بعدا ما شفتش، ما خصنيش نحط شي حاجة ديال الكذوب، انا ما باينليش. هي كتبان شي حاجة مكتوبة ولكن ما واضحاش باش نعرف اشنو مكتوب. بس يبان ندير عاوتاني هكا ونشوف. الصراحة ما واضحينش، ما علينا غير نحلو ونشوف عندنا ما نديرو. المهم انا خوتي ما غنضيعش هادشي كامل، انا غنحل غير واحد جوج اللي غادي نحل معاكم. بسم الله نحل هذا ونشوف.